أعطيني جملة فيها جار ومجرور. استحمى توفيق. يا أخي كيف استحمى توفيق جار ومجرور؟ شو عم تعمل أنا وعم بشرح؟ توفيق ما توفيق هو الجار، يعني توفيق هو جارنا. بماذا استحمى توفيق؟ بالمجرور. قربت تنحل الأحد بعد الأخبار على الجديد.